يقول ما بي خير لاهله ما بي خير للناس. ومثل ما وعدناكم محله 218 اليوم اشتغلت الاليات في محله 218. الله يساعدك مهندس مجتبى حبيبي. اهلا وسهلا حبيبي استاذ. شلونك قلبي؟ وسهلا. الله يحفظك. حبيبي. اليوم باشرتوا بالشفت المساء ان شاء الله. شفت المساء المحل 218 إن شاء الله يحفظكم ويقويكم لان الجو حار وضروري تشتغلون بالضبط. بالمساء. الجو كلش حار. الله يحفظكم. ان شاء الله نشوف العمل ويا مهندس مجتبى يعني وال power. ال power كيرلو. يلا حبيبي، شفتكم البارحة تشتغلون بمحل 218، بديتكم من مدرسه العلوم، حاليا راح تكملون المربع الاول. المربع الاول ان شاء الله تحت العمل. تعال خلينا نشوف آلية العمل مالتنا. حاليا الساعة 9:30 وما زالت الآليات بالعمل. طبعا نشكر أهالي محلة 218 على تعاونهم مع العاملين. اللهم يحفظنا ويحفظكم بحق محمد وآل محمد. تحية حب واحترام وتقدير مني أنا مهند صالح، كنتم في رعاية الله وحفظه.